السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات غنشارك معكم واحد الوصفه بالنسبه للناس اللي كتعاني من مشكل ديال الكحه. عرفتوا دابا البرد راه كلشي مريض صغير وكبير. صراحه هذه الوصفه عطاتها لي ميمتي، والله الا عتقاتني بها. كانت بنتي مرضات ليا هكا بعد نزلت البرد اللي كيتجي كاع الوليدات. وجاتها الكحبه اللي صعيبه. عرفتوا البنات غير كتخشى في الفراش صافي وكتشدها، وديك الكحبه اللي كتكون ناشفه يعني كتكون واعره، يعني كتجرح الصدر وكتبقى تكحب لواحد الوقت اللي طويل وحاشاك من الرضان. عرفتوا راه عانيت معاها تقريبا واحد 12 يوم البنات، ما خليت ما درت لها يعني كاع الوصفات اللي كندير جربتهم منهم هاد الشريحه والثومه ومع الزيت البلديه اللي عسلتها هو كنت نديروا ليها مع الخرقوم وشويه ديال سكينجبير. عرفتوا اي حاجه الثومه لدرجه الثومه كتاكلها خضره، كنديرها ليها في تمره وكتاكلها هكاك خضره. تقول لي ماما غير عتقيني من هاد الكحبه، راه تعذبت ماما. عرفتوا عانيت معها تقريبا واحد 12 يوم. عطيتها الدواء السيرو لدرجه الكورتيكويد حتى هو عطيته ليها والو ما قضى ليها حتى شي حاجه. كتبات تكحب بالاخص بالليل، اما بالنهار شويه، ولكن بالليل غير كتخشى في الفراش صافي ديك الكحبه اللي خاويه كتكون ناشفه. عرفتي وراسها كيضرها وتا الهضره ما بقاش قادره تهضر بداك الجهد ديال الكحبه اللي كتكون ناشفه كتجرح صدرها كيضرها. بالليل كانت تخنق ليا. فجربت بزاف ديال الوصفات منهم القرنفل مع الماء حتى هو زوين الكحبه والو ما قدرش ليها. عرق السوس حتى هو كنت نديرو ليها مع الماء والو. المهم بزاف الوصفات بصراحه حتى هي كنت نديرها لها بالليل مع زيت العود والثومه والو. عرفتوا راه بزاف البنات في هاد 12 يوم تقريبا ولا 13 يوم حتى خلعاتني. قلت واه راه ما بقى ليا ما ندير صافي، يعني جربتو بزاف الوصفات هكا الطبيعيه اللي كنديرو ديما جربتهم حتى دورت لامي وقلتها ليها وعتقاتني بهاد الوصفه. الله يخلي ليها صحيحتها. الوصفه اللي ساهله وكنا كنديروها حتى حنا فاش كنا صغار، داكشي باش كانوا كيداوينا والدينا فاش كنا صغار، يعني ما كان لا سيرو لا حتى شي حاجه، كانوا غير هاد الوصفات الطبيعيه والحمد لله كتجيب نتيجه. وهاد الوصفات البنات فهما عندي هنا جوج الوصفات. نتمنى انكم تتبعوا معايا وما تحاولوا ما تجروش الخط ولا تسرعوا الفيديو. فاي معلومه غنقولها لكم باش تستافدوا منها البنات. اول حاجه هنا كيف ما قلت لكم راه عندنا جوج وصفات. عندي هنايا بيضه بلديه وعندي زريعه الكتان. هنا راه طاحناها. زرعه الكتان كنطحنها ديما البنات كنديرها في الصباح مع الحسوه. وعندي هنا حب رشاد، كاس الحليب، صافي يعني مكونات اللي ساهلين وبساطين. والله الا البنات درتها ليها جوج مرات هاد الوصفه شربتها الحمد لله. والوصفه اللي كانت مزيانه راه كتبان لكم من النهار الاول درتها ليها نعسات مزيان وعاود درتها ليها الغدلين. فالحمد لله والشكر لله. والله الا البنات بديت كنتخلع عليها بديك الكحبه الخايبه، تنقول واه واش كورونا هادي، واش ديك الكحبه اللي ناشفه وكتعذب. تقول لي ماما غير عتقيني. عرفتي اللي عطيتها لها كانت غتشربها تقول لي ماما غير تهمد عليا هاد الكحبه وتخليني نعس. المهم نبدا معكم اول وصفه. عندي هنايا غناخذ واحد هكا جميله ولا غناخذ كاس الحليب. نتمنى ما يتخوش ليا. بسم الله. كاس الحليب هنا راه تقريبا القياس ديال العنبه. غناخذ بيضه بلديه. بسم الله. كنديروها مع الحليب. غناخذ واحد المعلقه ديال هاد حب رشاد صافي وكنحركوها. حاولوا نطربوها. ما غنطربها مزيان. غنجيب فرشيطه نطرب مزيان ديك البيضه صافي وغنعاود نرجع معاكم. المهم البنات هنا طربتها كيف ما كتشوفوا راه ولا اللون ديالها صفر. كنديروها فوق النار، ما كان يعني النار مهيله ما كتكونش مجهده. كنبقاو نحركوها حتى كيطيب لينا داك البيض. ملي كيطيب البيض يعني راه كيكون باين صافي. اش كندير البنات وتبعوا معايا دابا. هاد الوصفه كنديروها بالليل يعني كناكل بالنسبه للوليدات الصغار او لا حتى الكبار. الرضاعه البنات لا،
الرضع لا، الوليدات اللي كيكونوا كبارين شويه وحتى الناس الكبار بالليل ملي يساليو ماكلتهم ويحكوا سنيناتهم وكل شيء، يعني ما يبقاو يشربوا لا ماء لا حتى شي حاجه، كنطيبوه يعني وكنخليوه حتى كيدفى. اش كندير قبل؟ كناخذ البنات الكاليتوس، الكاليتوس راه موجود، كنخرجوا غير الزنقه يعني وكنتفوه، راه الشجر ديالو تبارك الله موجود في اي بلاصه. صافي كنديرو في كاسرونه وكندخل معايا البوطه الصغيره للبيت وكيبقى يغلي وكنغطي لها هكا راسها وكنخليها تستنشق داك البخار، يعني كتحاول تستنشقو يعني من الانف ديالها وحتى من الفم، كتستنشقو مزيان وكيكون راسها مغطي. ثاني حاجه صافي غير تنسالي ديك المرحله كتخشى وسط الفراش، وكناخذ واحد شويه ديال الزيت البلديه وكنسخن يدي هكا فوق البوطه وكنبقى نمسد لها هكا صدرها، يعني كنصلب ليها الصدر. هاد الطريقه كان تيديرها لينا با الله يرحمه ويوسع عليه فاش كنا صغار وكنمرضوا، كان تيديرها لينا با الله يرحمه ويوسع عليه في هاد النهار، فكنوليو بخير وعلى خير. المهم كنبقى نمصي ليها هكا صدرها وكنسخن يدي على البوطه ونعاود نمصي لها صدرها والعنق ديالها وحتى الظهر البنات حتى هو كنمصيو ليها مزيان بالنسبه للكبار ولا الصغار. صافي ملي وهاد الطريقه راه كنديرها وهي تحت الفراش باش ما يعاودش يضربها البرد، والبيت راه سميتو راه سخون بداك لافابور اللي كيطلع ديال الكاليتوس ومسدود الباب. صافي وهاد الطريقه كما قلت لكم راه هي كنمسد ليها وهي تحت الفراش باش ما يعاودش يضربها البرد. صافي ملي كنسالي كنحاول ناخذ واحد الشان هكا وكنحاول ندورو ليها على صدرها باش صدرها يسخن مزيان. صافي وكنعطيها كاس من هاد البيض وحب رشاد، كاس صغير بحال هاد الكميه راه تقريبا كنت قسمتها لها على جوج، عطيتها كاس صغير، الكاس تقريبا هذا القياس، عطيتها واحد بقى ليا كاس الغدلين عطيته ليها ثاني. يعني هاد الوصفه فقط كفاتني في يومين، ما عاودش زعما درتها ليها فقط يومين. ولكن الحمد لله ولات عليها شويه. كيف ما قلت لكم كنعطيوها اخر حاجه، يعني ما يعاودوش يشربوا من وراها من الماء ولا ياكلوا ولا حتى شي حاجه. صافي وكنغطيوهم مزيان على البرد وكنخليوهم يعرقوا. فالصباح البنات بعد ديك الليله الحمد لله نعسات ما كحباتش نهائيا، نعسات يعني الحمد لله مزيان. وفي الصباح البنات هذه هي الوصفه الاولى. وفي الصباح اشنو درت ليها؟ خديت زريعه الكتان، يعني زريعه الكتان يلا غنستعملها. ما فيش زريعه الكتان هذا البنات، فقط غير البيض وحب رشاد صافي والحليب. وبالنسبه للناس الكبار فاحسن يضيفوا عليه واحد نص معلقه صغيره ديال السكينجبير. وإلا عندكم البنات الوريقات ديال القزبر فقالت لي ديريهم ليها، غير ما كانش عندي ما درتهمش حتى دابا راه سميتو، يعني تضيفوهم الا كانوا. كتاخذوا غير دوك هذوك شي عريش هكا ديال القزبر كديروا وسط الحليب ملي كيغلى وتبغيو تشربوا صافي كتحيدوا داك العريش اللي درتو وكتشربوه، فهو فعال وكتجي زوينه وبنينه وكل شيء. صافي البنات المهم كان بالنسبه للوصفه الاخرى اش كندير ليها، هذه كنعطيها لها بالليل، هذه الوصفه فقط بالليل. بالنسبه للوصفه الاخرى كناخذ معلقه نيت ديال حب رشاد، معلقه صغيره هنا تقريبا. هاد المعلقه يعني ديال فيها نقول لكم نص معلقه صغيره ديال حب رشاد، حتى دي معلقه صغيره بزاف. كناخذ نفس القياس ديال زريعه الكتان مطحونه. هذه اش كنت ندير ليها ملي كنوض مع الفجر، كنديرهم وكنخوي عليهم الماء طايب البنات طايب صافي، وكنحركو وكنغطيه، نحركو وكنغطيه. اش كندير ملي كتفيق الصباح اول حاجه نعطيها ليها كنعطيها تشربها، وكتكون دافيه البنات، من احسن انها تكون دافيه شويه. صافي وكتشربها اول حاجه، كتبقى واحد شويه صافي وكتفطر عادي. فهي البنات كي رحمه الله وحق الله العظيم، راه كي رحمه الله فهناتني. كيف ما قلت لكم راه حتى بديت كنتخلع عليها. يعني شنو المشكل؟ الكحبه ملي تقريبا كتدخل في السيمانه كتفوت سيمانه كتولي كتخلع،
وتصوروا يعني هاد المده الواحد ما كينعش، كتبات تكحو بالليل كامل. لا هي كتنعس ولا انا كنعس، انا كنسمعها كتكحب بالليل صافي ما كيبقاش انا يجيني النعاس. المهم هادو هما الوصفات فهما ساهلين كيف ما قلت لكم. هذا ديال البيض والحليب عطيتها لها يومين، وهذه تبعتها ليها 5 ايام. 5 ايام وانا كنعطيها ليها، فهي زوينه يعني ما فيها حتى شي ضرر البنات. سهله. كان ملي كنفيقوا الصباح بكري اولا مع الفجر يعني كنخليوها. بالنسبه للناس اللي ما كتفيقش بكري كنخليوها تقدري واحد نص ساعه صافي. ملي كيرطاب هذاك حب رشاد وكنشربوا اولا كنعطيو لوليداتنا يشربوا. فهي سهله ومفيده وصحيه، ونتمنى الفيديو ديال اليوم انه ينال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش البنات ما تنساونيش من لايك للفيديو باش يوصل لكاع الناس وتستافد منه كاع الناس ولكم حتى نتوما الاجر. فاش نفعتني هاد الوصفه قلت والله تنشاركها مع البنات. فدابا البرد وبزاف الناس مرادين والله يشافي الجميع، فهي مفيده بزاف وصحيه وعطاتني صراحه بزاف ديال الوصفات. وانا جربت غير هادو. فهما مفيدين، ونتمنى انكم اللي جربتها تكتب لي التعليق ودير لي واحد الدعيوه مع الوالده ديالي، الله يرزقها شي حجه يا ربي في هذا النهار. وما تنساوش البنات بارطاجيو هذا الفيديو باش تعمل فائده للجميع ويستافدوا منه بزاف ديال الناس. فهاد الوصفات كيكونوا محتاجينهم الناس باش يتنفعوا بهم. واتمنى ان الفيديو اليوم من الاعجاب ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله الفيديو الماجي باذن الله. المهم البنات هانتوما راه تقطعت معكم الفيديو، قلت نشارك معكم كيف كيكون. المهم داك البيض راه كيطيب وكيتقال ما كتبقاش جاريه. شوفوا صافي كنقدو ناكلوه بمعلقه اولا لا بغينا نشربوها هكا في كاس ولا. المهم هذا هو الشكل ديالو، كيجي لذيذ وزوين. بعدا انا هاد الوصفه كتحمقني بلا مرض، كتعجبني. المهم البنات اي حاجه ما فهمتوهاش اولا اي استفسار كتبوا لي في التعاليق وان شاء الله نجاوبكم على اي حاجه ما فهمتوهاش. والسلام عليكم.